الكل مستعد، بداية بوسيل الذي يحاول فعل المستحيل لتصميم بيت يقي هذه العائلة شر المخاطر. السلام عليكم. السلام. شكون بلال؟ انا هو. تفضل. السلامة السي بلال، واش راكم؟ سلام. لاباس راكم لا؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راك؟ Ça va لاباس؟ الحمد لله. بلال ça va ça va خويا. جماعة الجزائر بعثوني عندك. اهلا بكم. قالوا لي روح عند واحد اسمه بلال. انا عمي. représentant تاعنا في مسيله باش يعاوننا في هذه الحصة تاع هنايا تاع بوسعادة. معليش اهلا وسهلا. وسيل l'architecte هنا جاب لك le plan، d'accord، شوف معاه كيفاش نقدروا نديروا la partie électricité. Le plan تاع وسيل يفهمك. وسيل فهموا. السلام عليكم، مرحبا بكم في l'établissement بوعزيز فاهم مسيلة. كما العادة Le Grand Électrique كان حاضر toujours مع l'équipe اليد في اليد في كل ولاية. حنا كنا سباقين باه نزيدو نديرو خير ان شاء الله ونعاونوه ب la partie électrique pose des fournitures. بلال تهلا اخو. الله يسلمك. الله يعيشك، بارك الله فيك. تهلا صحيح خويا. سلامة سلامة سلامة. راهم متهلين. لا الله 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 يستر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. حصل في اليد في اليد. يد في اليد. والله يعني vraiment حاب نقبل كي نشوفكم شوفوا زعزعتوني. الله يبارك. Bon الا كان واش راكم concernés. واش من الحصة اللي عجبتك؟ هذيك تاع bon مانيش شافي exact mais هذاك القبايلي هذاك l'handicapé هذاك. ايه تاع دلس بكات كاع الدنيا هذيك. بكاتني هذيك. ما بكاتك. يا خويا الله ربي يحفظكم ان شاء الله. بارك الله فيك. حاجة تاع خير. Bon واش ما تسحقوا béton شوية. Béton؟ تخدم béton انت؟ نخدم béton. كنا نحوسوا عليه من الصباح. اقسم بالله غير ربي ما يغلق باب غير حتى يحل 10. سبحان الله. شوف رانا في بوسعاده، رانا نخدموا في بوسعاده، ماناش في مسيله. بوسعاده ماش مشكل. رانا في بوسعاده عند خصونا exactement واحد deux malaxeurs. كاين oui deux malaxeurs. وانما كاينه حاجة قبل هذه دير حسابك رانا في مسيله. البيطون هذا عنده 3 سوايع لازم يكون ال contact بيناتنا برك ما كاش مشكل. شوف انا نوجد لك la chape، نجوز التيوات، نجوز la plomberie، l'électricité، نجوز كلش. برك على بالك تجي ارواح direct تفرغ البيطون تاعك la chape وترجع. نغلقوا البيبان ونخرجوا حتى الغدوه من داك باش نبداو نخدموا. شركة ستار groupe DGK اللي لا وين جايين انتم؟ وين؟ عندنا هنا في مسيله في la sortie اللي تدي لباتنا يقولوا لها مطرفه. نجيو لعندك اخويا. مرحبا. نقدروا نجيو لعندك. مرحبا بك. اعطيني la carte تاعك. Bon la carte visite هكذا. بارك الله فيك. بارك ما جبتش معايا la carte. معليش. بارك الله فيك. لطفي مولاك الخير. اسمك؟ لطفي. لطفي خويا بارك الله. وشركه ستار groupe DGK. يا خويا كي نجي تما يعطيك الصحة. بارك الله يكثر بحالك خويا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الخير للناس الكل. ربي يدومها هذه ان شاء الله. نمشيو نروحوا كش واحد يحبسنا ثاني. بارك الله فيك. صحيح. على خير.